عسلامة، شنو احوالكم؟ اليوم جيتكم في فيديو جديد باش نحكيو على لي زيرور اللي ما لازمناش نعملوهم في انتروتيان دامبوش وقت اللي نبداو ان جون ديبلومي والا ديبيوتون والا جونيور، بو امبورت. المفيد لي زيرور à éviter en entretien d'embauche. Let's get started. Entretien d'embauche, بطبيعة نحكي على un entretien pour un CDI, un CDD ou pour un stage. عملت plusieurs vidéos concernant les entretiens d'embauche. توا ولي وكيكه 3 ولا 4 تنحطهم لكم في البار دانفو. اذا كان تحبوا ديجا هي فما البلاي ليست تنحطها لكم في البار دانفو. ننصحكم تفرجوا فيهم. في لي فيديو الاخرين الكل حكينا على كيفاش تعدي ان entretien d'embauche، كيفاش تحضر الانتروتيان دامبوش نتاعك، خاطر بالطبيعه لازمك تحضر الانتروتيان دامبوش نتاعك. شنو هما الحاجات اللي ما يلزمكش تعملهم جوستومون في الانتروتيان دامبوش. حكينا على الحاجات هذوما الكل، مي ما قريناش حساب العبد اللي مازال كي خرج، على خاطر في الفيديوهات الكل نحكي لكم كيف فوز إلوستري لي زارغومون نتاعكم بالاكسبيريونس اللي عندك. مي في الكا اللي جوستومون ما عندكش اكسبيريونس شنو تعمل. دونك في الفيديو هذه باش نحكيو على شنو لي زيرور اللي ما لازمكش تعملهم جوستومون في لونتروتيان دامبوش وقت اللي انت تبدا ان جون ديبلومي والا تفركس على ستاج ومازلت تقرا. فوالا هذه عملت لكم الريكاب نتاع الفيديو. اول حاجه نحب نبدا بها ونوضحوها هكاك من الاول باش تكون كلير للناس الكل، انه راهو ماهوش عيب انك تقدم الكانديداتور نتاعك البوست انت تطمح له، انت مازلت ان جون ديبلومي والا مازلت كي تخرجت، ما فيها حتى عيب. راهو الناس الكل بديت، اي حاجه لازمها بدايه. مانيش نحكي على العباد اللي يقولوا لكم راهو جونيور ب 5 ans اكسبيريونس، هذوكم خلينا ما نحكيوش عليهم خير. مي نحكي على الكورسوس العادي اللي انت مازلت كي خرجت من القرايه وتفركس على خدمه. اول حاجه ننصحكم تعملوها انك تروف لو جوست ميليو. شنو معناه جوست ميليو؟ ديجا بين شنو وشنو. فما دو كاتيجوري نتاع جون ديبلومي. عندنا لاروغون وعندنا اللي ما عندوش كونفيونس في روحه جمله. لاروغون هذا سيدي اول واحد في الكلاس ابارامون، يخرج عنده 19 مثلا في جافا، يسخر روحه سكروا شابيتر الجافا، يجي للونتروتيان مضروب في روحه بزايد اروغون، لي ريبونس نتاعو تكون بغير ما يدخلش في لي ديتاي، من الفوق للفوق جاي عامل مزيه. دونك هذه ننصحكم لاتيتود هذه ردوا بالكم تعملوها. وفما الكاتيجوري الثانيه اللي هو ما عندوش كونفيونس في روحه، يجي ليميت مسكين حاشم باش يعدي لونتروتيان، العلامات نتاع ستريس الكل عملهم. لي دو سون ابانير. لازمك تلقى لو جوست ميليو. كيما نقولوا خير الامور اوسطها. ماذا بينا نكونوا واثقين من رواحنا مي زاد مش بزيد، على خاطر بالنسبه للعباد لي زاروغون معناها العباد جينيرالمون تدل على الاكسبيريونس. مي احد الكا نتاع اني ان جون ديبلومي ولا ان جونيور، دونك باش نكومبليو الفراغ نتاع الاكسبيريونس هذيك بحاجات اخرى. دونك زيد ما تتعاليش على الناس في اللونتروتيان تاعك ولا في البريزونطاسيون تاعك. ما تركزش ياسر على لو فيت انك تو مونسيون انك ديبيوتون ديما تجبد لي. هو راهو اذا كان شاف السي في نتاعك وخدم خدمته صحيح والريكروتور، دونك يعرف انك ديبيوتون. ما تركزش عليها برشا، بتيتر تقولها مره وي، مي ما تركزش عليها باش ما تحطش اللوميير عليها ويولي هو بيد ويقول تي هذا هو ديبيوتون. فهمت؟ نو دو بريفيرونس تكون واثق من روحك، تحكي بصوت عالي شويه زاده، مش في حوايجك هكايا تعمل الحكايه كلها في لونغاج كوربوريل نتاعك، في البادي لانجويج نتاعك. يلزمك تظهر روحك انك حتى كانك انت ستريسي وكل شيء، ظهر روحك انك عندك كونفيونس في روحك، وسورتو انك باسيوني باللي تعمل فيه. كما قلت لكم عندنا الفراغ نتاع الاكسبيريونس يلزمنا نكومبليوه. كيفاش باش نعبيوه الفراغ هذايا؟ يلزمنا نوريو روحنا موتيفي، يلزمنا نكونوا باسيوني. كي تحكي حاول معناها عينيك تشعل شعلين كيما نقولوا. ثاني حاجه نحب نقولها انه راهو لي زونتروتيان افورس انك تعملهم وقتها تولي تلقى الراحه هذيك. اذا كان الانتروتيان الاول نتاعك ما حسيتوش مشي بالباهي والا ما تعدالكش باهي وما كانتلكش اكسبيريونس باهيه، ميسالش تعدل الثاني. مش تقف وتولي تخمم، ليه ميسالش تعدل اللي بعده. دي توا اللي راهو اون موين باش تعمل لونتروتيان بارفي انتر غيمي
يلزمك تعدي مينيموم 10 20 اونتروتيان، مش باش نطيح لكم المورال، مي جوست معناها انت امشي هاكا تعمل لي زونتروتيان تاعك، وبشويه بشويه تولي اليز، بشويه بشويه تولي تحس روحك فما حاجات ما عملتهمش في الانتروتيان اللي قبله تعملهم فيه هذا، وتجرب او ميم طون كل انتروتيان يكون درس. كيما قلت لكم في الفيديو الاخرى ظهر لي الانتروتيان المشكله نتاعو ان ما عندناش لي بون ريبونس، دونك انت كي تخرج من الانتروتيان ما يقولكش راهو هذه غلطه هذه صحيحه، مره جاي يقول هكا ما تقولش هكا. هذه هي المشكله، هذه باش تحسنوا كي تعدي برشا دي زونتروتيان تعديهم لي زونتروتيان ميسالش سي با غراف، راهو انك تغلط مره والا تتهنتل اونتر كيمي العباد الكل تعديت منها، مي الاهم انك تشد الصحيح وتعديهم. يلزمك زاده تركز على لو بوين انك انت tu peux faire la différence، انك انت tu vas ajouter quelque chose à l'entreprise، عندك de la valeur ajoutée. ركز على الحاجات هذوما وحضرهم من قبل، مش وقت اللي هو يسالك انت وقتها تولي تخمم. الحاجات هذوما يلزمك تحضرهم ملي انت في الدار باش تكون اليز في الريبونس نتاعك، مش ما تخسرش وقت وانت تخمم فيها. نعرفوا الكلنا انه كي يسالك سؤال اكا طون مور، هذاك لو طون اللي انت تخمم جينيرالمون ما تاخذش وقتك، ماذا بيك فيسا تجاوب، اي دونك وقت اللي تجاوب فيسا تو بافوي وزيد يظهر المانك دو كونفيونس نتاعك انت. وقت اللي ما تغزرلش للريكروتور في عينيه الريغار هذاك فيون اللي تغزر البلايص الكل الا اللي هو نو. دونك نحضروا لي ريبونس نتاعنا وقت اللي نحكيو مع الريكروتور نتاعنا ديجا ماهوش صاحبك باش نبداو واضحين، دونك فما ان مينيموم دو ريسبي باش تحكي مع الريكروتور نتاعك تغزر له في عينيه، مش لازم زيد تقعد تبرق له هكا. واكثر مشكل موجود هو لو مانك دارغومون. كي تبدا ان جون ديبلومي عندك اكا الباركور سكولير نتاعك، مي سينون سوا عندك تري بو ديكسبيريونس اي دونك نتاع 1 mois 2 mois هذاك ستاج وكل، ميم سي مهم على الاخر في الكا هذايا، سينون ما عندكش جمله اكسبيريونس. وقت اللي يسالك بريزونتيفو ما تلقى ما تحكي باش تقول اسمك والباركور سكولير وتوقف. دونك في الكا هذايا يلزمك تركز على لي تريت كاركتير نتاعك، لي تريت بيرسوناليتي. شو هو الريكروتور قرا السي في نتاعك ويعرف اللي انت ديبيوتون. كي va faire la différence entre une candidature ou une candidature اخرى انه الريكروتور كي يسمع العبد يحكي هذايا هو اللي حاجتي بيه، هذيك هو اللي حاجتي بيه، تجيب لي تريت كاركتير، تجيب الموتيفاسيون تاعك. حتى كان ما عندكش دي زارغومون لي تريت كاركتير نتاعك ولي تريت بيرسوناليتي لازمك تركز عليهم. جونغ باغ اكزومبل تقول انا جو سوي اون بيرسون بيرسيفيرونت، تعلمت حاجات وحدي، عطي دي اكزامبل، عملت دي بروجي وحدي في الدار، عطي دي اكزامبل، فوز إلوستري من الحياة العادية ومن لي زاكتيفيتي اكسترا بروفيسيونيل. مش مشكل باغ اكزومبل نميل برشا للخدمة اون ايكيب، دايوغ حتى في لي سبور نميل لي سبور اون ايكيب، عملت 7 سنين فوت، ميسالش ماهيش مشكل. المفيد تو إلوستر الحاجات وتعطي دي شيفر وتعطي دي زارغومون. حاجه اخرى مثلا تقول جو سوي اوتونوم سور مون بوست، تقول اني انا نحب نخدم، نحب نوصل للحاجه، نحب نتعلم، جي سواف دابروندر، و تو إلوستر بحاجات تعلمتهم. مثلا تقول راني نحاول نتعلم وحدي سور دي سيت دو اي ليرنينغ، تعطي باغ اكزومبل كيلكو فورماسيون عملتهم، كيلكو بروجي حاولت تعملهم. اذا كانك في الانفورماتيك ننصحكم انكم تركزوا على السيلف ليرنينغ، انك تتعلم وحدك وتشوف لي فورماسيون نتاعك وتركز على البوين هذيا على الاخر على الاخر على الاخر. كل خدمه تحسها عندها دي تري دو كاركتير كي لا كاركتيريز، اي دونك فوالا تركز على الحاجات هذوما مهمين على الاخر، وسورتو تعطيو دي اكزامبل. الايرور اللي من بعدها هو المانك دانفورماسيون و دو كوريوزيتي. شنو معناها كي يسالك على لونتربريز مثلا لي سيكتور داكتيفيتي، يقول لك شنو هما لي برودوي اللي نعملوا فيهم، الحياه اللي من تنادي. قبل ما تمشي للونتروتيان تاعك تحضرهم الاسئله هذو من قبل، تعمل ريشيرش كبيره على لونتربريز، على خاطر جينيرالمون كي تبدا ان جون ديبلومي ماهوش il va pas tarder sur l'expérience نتاعك، مي باش يحاول يتنوج اسئله باش تكون متنوعه. دونك باش يحاول يشوف لي تريت كاركتير نتاعك بلي كيستو في الانفورماتيك نحبوا على الاخر العبد الكوريو والعبد اللي يفركز. دونك اهم حاجه انك تحضر
تشوف les secteurs d'activité نتاع l'entreprise, تشوف كان عندها des produits, pourquoi pas كان عندك des remarques pertinentes علاش ليه تقيدهم وتقولهم, تسأل أسئلة peu importe السؤال, il y a pas de question bête راهو. اسأل, حاول فركز, حاول خذ المعلومة من عنده, زيدا اسأله أسئلة, تحضر بالكدا. كنقول راهو تحضر مش معناها ساعة ولا ساعتين, تحضر كي نقول تحضر معناها تحضر بالكدا خاطر pour un jeune diplômé ou surtout إذا كانوا le premier entretien نتاعك حضروا بالكدا على خاطر نحسو ديسيزيف شوية l'entretien الأول. إذا كان تعديلك بالباهي tu vas foncer ou tu vas enchaîner les entretiens où là vraiment tu vas acquérir de l'expérience, mais إذا كانك الأولاني صار لك شوك ولا كليت نبزة خايبة وكل اللي بعد وكل tu vas être réticent و بشوي أصعب. دونك فوالا حاولوا حضروا بالكدا, ميسالش خذ ويكاند وحضر فيه لونتروتيان تاعك واكزرسو-توا وارزر للمراية وعاود وكرت وعاود, ميسالش هذا الكل يعاونك بشوية. أول انتروتيان عديتو ما نحكي لكمش كارثة, عديتو حضرت مي الخوف ما عديتوش بالباهي, ما كليتش نبزه وكل, مي بارابور لشنو انا حسيت روحي حضرت ما حسيتش روحي قديت بالكدا وكل, مي انشينيت لي زونتروتيان, عديت برشا دي زونتروتيان سورتو كي تبدا في سوسيتي دو سيرفيس تعاونك على الاخر. باش نقول لكم راهو عديت برشا دي زونتروتيان وديما ستريس موجود, بوتيتر خاين هذايا سي ان تري دو كاركتير فيا انا, مي اللي نعرفهم الكل جينيرالمون حتى بعد 100 انتروتيان دومبوش تقعد كل ما تمشي لونتروتيان دومبوش راهو باش تستريسي, مي فما حاجه اخرى تتزيد افورس تعدي لي زونتروتيان. انا دو موان توا وليت نحس كيفاش نقولوا ادرينالين هكا في الانتروتيان, تعجبني على الاخر باش نحكي على الحاجات اللي انا نحبهم, على الباسيون تاعي وخاطرني باسيوني بالحق بالخدمه نتاعي, نحب نحكي على شنو عملت, شنو هما الاتشيفمنت اللي عملتهم, شنو ليكسبيريونس اللي عملتها. وصلت اني نمشي للونتروتيان ستريسي على الاخر, مي او ميم طون فما هكا اون ساتيسفاكسيون اني باش نحكي على الحاجات اللي انا نحبهم والحاجات اللي انا عملت. هذا الكل راهو بور فو دير انه ما تقفش على انتروتيان واحد, tu enchaînes, c'est pas grave, fonce, ومن بعد بالاكسبيريونس تولي تحكي بالكدا, تولي اليز, تولي هذا الكل يجي بشويه, مي ما تقفش وحاول ديما تحسن من روحك. مش الاولاني سافا با حضرت له نفس التحضيره هذيك تعديها 10 انتروتيانات اخرين, لا, كل انتروتيان حاول تحضر له, كل انتروتيان راك والله تتعلم منه, بو امبورط حتى كي هكا ميسالش تعلم منه وتصلح في الانتروتيان اللي من بعد. اللي اللي من بعدها هو لو مونك دو موتيفاسيون. فما دي كانديدا يجيو لايفين حاسيلو حاله, دونك فوالا لازمك توري روحك انك انت موتيفي, تتبسم, فوالا. هذا الكل حكينا فيه قبيله, ما نزيد ناكد عليه, لا موتيفاسيون راهي مهمه على الاخر بور ان جون ديبلومي. انت مازلت كي تخرجت من القرايه, دونك مازال كي تحل قدامك بيبان الموند بروفيسيونيل, والبادي لانجويج نتاعك زيد ركز عليها على الاخر, على خاطر فما برشا دي كانديدا راهم يجيو يعديو لي زونتروتيان تحسوا جوست جاي باش يزيد سطر في السي في, ما عندوش لا بالخدمه ولا يمكن شي بو ام يغصبوا عليه باش يمشي يعدي وكاو, مي هو غيرمون تحس في عينيه ملي ساعات عابد راهو ملي يبدا جاي من المشيه نتاعو, من الواحد تحسوا ما عينوش باش يعدي, دونك هذيك العابد راهو automatiquement refusé. En fait, il faut avoir la bonne attitude pour combler le vide de l'expérience. آخر conseil, ننصحكم انكم تحضروا une réponse للكيستيون quelle est votre motivation. الكيستيون هذه مهمة على الاخر على خاطر tu vas verbaliser la motivation نتاعك. هذا تجاوب على الكيستيون هذه, n'hésite pas باش تعطي énergie باهية للريبونس هذه, tu t'enflammes, tu te passionnes, voilà. فريمون كل شيء راهو في العينين وفي الوجه وفي البادي لانجويج, دونك ركزوا عليها بالكدا البوان هذايا. وسورتو اي كونفيونس ان توا, اول حاجه اي كونفيونس ان طون باركور, انك انت قريت وصلت وتعبت وكل ماهوش بالسهل هذاك الكل وجاي. نو تو رابيس با زيدا. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو, نتقابلوا في الفيديو الجايه ان شاء الله. باش نعمل اون فيديو ديديي للريبونس على الفاموز كيستيون هذيك, بريزونتيفو مي فيرسيون
jeune diplômé والا junior والا stagiaire. الفيديو دي juste حبيت نعطيكم les grandes lignes نتاع البريزونطاسيون كي تبدا jeune diplômé، معناها les erreurs à ne pas faire. وان شاء الله الفيديو الجاي اون فا ديتايي. بالطبيعه اذا كان عجبتكم الفيديو اعملوا لي لايك وعملوا لي سبسكرايب، هكاك تزيدوا تشجعوني باش نعمل اكثر فيديوهات. وانا توا ما بقى لي كي نقول لكم تشاو.